خاين العشرة عليك عتابي سويت هاي الكرسي العنابي، ما عاد تبغى شوفتي لكني للحين ما صفيت معك حسابي. يا خاين العشرة عليك عتابي سويت هاي الكرسي العنابي، ما عاد تبغى شوفتي لكني للحين ما صفيت معك حسابي. يا كرسي المليون ما من فكه من كثر ما احبك حرقت اعصابي. مساكم الله بالخير الجميع. ابو خالد مساك الله بالخير. والله انا اعجز عن التعبير يعني قدامك، ويشهد علي الله ان حبك في قلوبنا كبير ما يوصف. قصيدة اليوم القصيدة اليوم هذه نداء عاجل إلى القادة العرب، وهي موجهة من خلال خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز. بمناسبة طبعا انعقاد القمة العربية في الرياض، وأنا اليوم أتكلم بلسان بغداد. يا فكري المشغول للشعر ميعاد، يا فكري المشغول للشعر ميعاد، خلك معي ساعات والوقت محدود. أنا هنا بين على رؤوس الأشهاد موجود في الصورة ولا ني موجود. يا فكري المشغول للشعر ميعاد، خلك معي ساعات والوقت محدود. أنا هنا بين على رؤوس الأشهاد موجود في الصورة ولا نيب موجود. تسريبي يا الأفكار وغيب وانقاد، أرحل عن الواقع ولا ودي أعود. هنا كسبت إعجاب أحبه وحساد، وهناك لي تاريخ. هنا كسبت إعجاب أحبه وحساد، وهناك لي موطن وتاريخ وحدود. ماني بناس الصبح بغداد الأمجاد اللي حجب شمسه من الظلم بارود. هنا كسبت إعجاب أحبه وحساد، وهناك لي موطن وتاريخ وحدود. ماني بناس صبح بغداد الأمجاد اللي حجب شمسها من الظلم بارود. 4 سنين وحزن بغداد يزداد، ساعاتها والناس وأيامها سود. وإن كان في التاريخ صورة البغداد هذه شوارعها عصابات وجنود. وإن كان في التاريخ صورة البغداد هذه شوارعها عصابات وجنود، فيها العباد أجساد وثيابها الحاد، والموت بالمرصاد والرزق للدود. في مشهد ما يوم ما هو بينعاد، ومأساتها من زود في زود في زود. الموت لو يرضي بشاعات الأحقاد هو هو أهوال. خلي الولد عود يا خادم البيتين، يا ذخر الاسياد يلي برايك صامل الراي معقود. يا خادم البيتين يا ذخر الاسياد يلي برايك صامل الراي معقود. يا الحاكم العادل ويا الصارم الحاد، يا مزبن المضهود يا الشام خطود. لك سيرة امجاد قديمات وجداد، يفوح منها زاكي المسك والعود. ولك حكمة تلجم شياطين الأضداد. يا الحاكم العادل ويا الصارم الحاد، يا مزبن المضهود يا الشامخة الطود. لك سيرة أمجاد قديمات وجداد، يفوح منها زاكي المسك والعود. ولك حكمة تلجم شياطين الأضداد، ولك هيبة يخضع لها كل نمرود. لك حكمة تلجم شياطين الأضداد، ولك هيبة يخضع لها كل نمرود. واليد لهم الخطب والعزم بهباد، لك وقفة يفرح بها كل مضهود. تشفي غليل أكباد وتفتت أكباد، ويحيي بها الحق الذي كان موعود. يا سيف الأمة كان للحق ميلاد، من ولد من سيف وهو مولود. يا سيف الأمة كان للحق ميلاد من ولد بن سيف، مهوب مولود قدامك المنظر ثلاثية الأبعاد مكشوف للعالم ولا هوب مجحود على يدك توحيد صف أمته الضاد، وانت الأمل لقاله والصبر محمود. يا قادة الأمة نبي منكم انجاد، ضاعف علينا وقتنا أغلال وقيود، شعب يعيش الغبن ويذل ويباد، قتيل ومشرد ولادي ومفقود تنخاكم. يا قادة الأمة نبي منكم انجاد، ضاعف علينا وقتنا أغلال وقيود، شعب يعيش الغبن ويذل ويباد، قتيل ومشرد ولاجع ومفقود تنخاكم. آهات الثكالى بالأصفاد وطريق مجد بالملمات مسدود، تنخاكم الآمال وامجاد الأجداد اللي لها معكم مواثيق وعهود.